الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. السلام عليكم خوتي خواتاتي، المهمات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. نبداو الفيديو ديالنا كما العادة، الصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. روتين البنات صباحي بامتياز. وقفت البنات وقفه وحده من الصباح حتى العشية وتهنيت البنات، وغادي نشارك معكم واحد غريبة اقتصادية وبسيطة البنات غادا تعجبكم بحال هكا لدوازاتاي ولا لوليداتكم. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساوش like و partage القناة ديالي الا كانت كتستحق الدعم والتشجيع. ومرحبا والف مرحبا اللي انضموا للقناة ديالي، تنقول لكم مرحبا بكم ونتمنى يا ربي نكون عند حسن ظنكم. هذا ما كان اخواتاتي. دابا غادي نبدا لكم الروتين من هذا الفورنو. كان عندي شوية مكرفس غادي نحيدو اخواتاتي، ننظفو بهذاك المنظف، راكم عارفين ديال البيم، صراحة زوين وتيهني. كاع البرودويات اللي كنشاركهم معكم صراحة راه غزالين وكنكون مجرباهم وما كنوليش نستغنى عليهم. صافي غادي ندوز نحيد هاد المعنات حتى هما، نقيهم ونغسل ال potager باش كتبقى ليا الكوزينة نقية، لحقاش جمعت ديال الفطور وديال البارح كنت عيانه شوية يعني ما غسلتهمش. ايوا بحال تجمعوا ليا ديال العشاء وديال الصباح. صافي دابا غادي نقيت الفرن بعد ما فطرنا وغنغسل هاد الميعنات، وغادي ندوز نشارك مع خواتاتي كسكسو ديالي اللي طلبتوه ليا. وخديجة راني مشاركة مع خواتاتي ديما، ما هي مرة ما هي جوج، لا البلبوله لا بكسكسو برحم الراس، لا بالدجاج لا باللحم، ما فيها باس نولي نعاود نشاركو مع خواتاتي ونشارك معكم هذيك غريبة. نتمنى يعجبكم الفيديو اخواتاتي وينال الاعجاب ديالكم، ولعجبكم ما تبخلوش على اختكم بالتعاليق ديالكم اللي كتشجعني وكتحفزني وكتخليني دائما نصور لكم هكا فيديوهات جداد بكل طاقة ايجابية. ايوا هذا ما كان اخواتاتي. صافي هنايا قلت غادي نوقف وقفه وحده، راكم عارفين يعني الوقت بحال ولا قصير الوقت، يعني الا ما ساليتيش شغالك بكري صافي دغيا كيضيع لك الوقت. من الاحسن اننا قلت غادي نحيد الروينه ونحيد كسكروط ونحيد العشاء باش في العشية هكا كنرتاح شوية ونشد التليفون بحال هكا نشوف الاخوات اللي مازال ما دخلتش عندهم ولا هادي. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، ما نضيعوش الوقت ديالنا بحال هكا، يعني اكثرية ملي تنكونوا شادين بحال هكا التليفون يعني الوقت كامل كيضيع لينا في التليفون، ما كتحسيش بالوقت حتى كيطير ما بين يديك، يعني التليفون كياخذ لينا الوقت بزاف. من الاحسن حاولوا انكم اكثرية تبارك الله ما شاء الله عليهم كيكونوا عارفين هذه القضية، يعني كنحاول نقضي شغالاتي، يعني ما نشدش التليفون. الا شديتو بحال هكا كنت نتفرج في شي اخت ولا هادي كنتفرج وتنخليه بحال هكاك مطلوق صافي، وكنقضي شغالاتي حتى تنسالي بعدا. في هذيك العشية كيبقى ليا الوقت فين نصلي صلاتي، فين فهمتي نقي حالتك، ديري شي ماسك، ديري تخرجي ديري شي خريجة ولا شي حاجة، ولا يمكن لك تشدي بحال هكايا التليفون. هذا ما كان اخواتاتي. دابا غادي ندوز نحضر معكم كسكسو. درتو هنا غير بالدجاج، درت البصله تما كاينه مشلضه رقيقه، درت الدجاج على حساب اللي متوفر عندكم. صافي درت العطريه كاملة، شوية سكينجبير، البزار، الخرقوم بلدي، شوية ديال الملحة، وغادي ندير شوية ديال الزيت، وغادي ندوز نديرها التقله. التقله ضروري غادي نزيدها واحد الحبة ديال المطيشه هكاك بالقشره ديالها، وغادي ندوز نقليها خواتاتي. هنايا حكيت واحد جوج مطيشات كبار وحزيمه ديال القزبر والمعدنوس. المهم الخضرة راكم عارفين ديال الكسكسو، les choux، خيزو، اللفت الابيض، اللفت الاحمر. صافي هاد الحبة ديال المطيشه غادي نديرها، وتما كاينه القرعة الحمراء وال courgette. صافي هنا راه بديت تنشحر في هذاك البصله والدجاج والعطريه. غادي ندير هاد الحبة ديال المطيشه بالقشره ديالها، غير جربوها البنات، راه كتعطي التعليكه وكتعطي حتى المذاق في كسكسو. المهم تشحر مع البصله مع كلشي، كتعطي اللون وكتجي المرقه ديال الكسكسو كتجي عاقده وكتجي زوينة. صافي وضروري عافية مهيله ويتقلى على خاطر خاطرو حتى كتحسوا بهذاك الدجاج يعني تعلك. وديك البصيله وداكشي داب. هذا هو السر باش كسكسو كيجي بنين، يعني ما تزربوش عليه. صافي غادي ندوز نحضر هذيك الخضيره، وغادي ندير هذيك مطيشه اللي حكيت جوج مطيشات، وديك الحزيمه ديال القزبر. نحاول ندير الدجاج من الفوق باش ما يتفرتش لحقاش دغيا كيطيب. صافي خواتاتي، واحد المعيلقه ديال السمن، راه درت تما كاينه معيلقه ديال السمن، ما كانش عندكم معيلقه ديال السمن يمكن لكم تعوضوها بهذيك الضامه ديال اللي déjà مشاركاها معكم، الضامه ديال البقري وضامه ديال السمن. يعني الضامه ديال البقري وضامه ديال السمن كتعطي واحد المذاق زوين في الكسكسو. ما كانش هادو تستغني عليهم، يعني ديري معلقه ديال السمن حار. انا déjà مصايباه على يدي في الدار، يعني فيما كندير الكسكسو ولا الرفيسه كان ولا الحريره كناخذ معلقه. صافي تما كاينه درت القرعة الحمراء، غادي ندير غير شوية الملح على هذيك القرعة باش تجي حلوة. صافي وغادي نسد عليها حتى طيب، وغنحيد القرعة الحمراء والدجاج ورمي ال courgette وندير التفويره الاخرى. صافي هنايا غادي ندير كسكسو، درت شوية ديال الملحة شوية ديال الزيت، غادي نبسبسها بحال غادي ندير الحرشه، غادي نرملها مزيان بيديا حتى دوك الحبيبات كاملين ديال الكسكسو كيشربوا هذاك الزيت وتدخلهم هذيك الملحة وداك الشيء. عاد غادي نكب ليها الماء الكافي، تقريبا نص كيلو ديال الكسكسو كندير فيه جوج كيسان ديال العنبه عامرين حتى كنغطي عليهم الماء من الفوق. صافي وكنخليه يشرب، راه دغيا كيشرب هذا، وما تخافوش منه لحقاش فيه الزيت، ما تخافوش منه ما غادي ما يلصق ما حتى شي حاجة. نص كيلو في جوج كيسان ديال العنبه ديال الماء. صافي غادي نديرو بحال هكايا، وغادي نغطيه بواحد المنيديل وغادي نخليه يشرب على خاطرو، يعني دغيا غادي يشرب هاد الميهه اللي درت ليه. صافي هنا بعد ما شرب هاد الميهه البنات غادي ندوز نحلو بيدي، راه دغيا كيتحل لحقاش درنا ليه هذيك شوية ديال الزيت والملحه. صافي راه كندير غير في هاد الاول، صافي كندير غير القياس اللي غادي يقدني، ما كنوليش نعاود فاش كنرش الماء ما كنوليش نعاود ندير الملحة، كنعاود ندير غير شوية ديال الزيت البلدية ولا الرومية. صافي وكندير التفويره الاخرى، انا غادي ندير له جوج تفويرات، راكم عارفين الكسكسو راه قبل طايب تفويره وحده، كندير له غير جوج تفويرات وكيجي زوين البنات، وكيجي شارب هذيك المريقه ومعلك. صافي غادي نحلو بحال هكايا وغادي نديرو في الكسكاس عفوا، وغادي نديرو يفور التفويره الاولى. بعد ما تفور هذيك التفويره الاولى صافي كنحل على الكوكوط، كنحيد هذيك القرعة الحمراء وكنحيد الدجاج راه دغيا كيطيب، وكنرمي ال courgette وكنشوف المريقه واش هي هذيك ولا لا، واش ناقصه من الملحة ولا هذه. صافي وكنشوف المريقه ديالي، انا هذيك المريقه اللي شفتوني درت ما نقصت ما والو، صافي درت كندير العبار نيشان باش كيجيني في التسقيه نيشان، باش كتجي ديك المريقه زوينة. يعني الا درتو الماء بزاف كتجي المريقه باسله وكتجي ما كتجيش خاطره. يعني حاولوا ديروا هذيك المريقه يعني قد الكسكسو اللي نتوما مفورين. صافي هنا بعد ما فارت التفويره الاولى غادي ندير له تقريبا شي كاس ديال العنبه هكاك ولا كاس ونص، المهم على حسب ملي كتبقاو تكوروا فيه كتحسوا به يتجمع وفي نفس الوقت كيتحل. صافي غادي نديرو بحال هكايا، وكما قلت لكم اخواتاتي كندير الماء الكافي اللي غادي يقدني في كسكسو، ما كنزيد ما كنقص ما حتى شي حاجة. وهذيك المريقه اللي في الكوكوط سبحان الله العظيم هي اللي كتجيني في كسكسو، يعني ما كنقص ما كنزيد عليها. يعني الانسان ملي تيولي عارف القياس ديال كما كيقولوا قياس ديال البراد ديالو، يعني ما كتزيدي ما كتنقصي، كتجي هذيك المريقه كتجي بنفس الطريقة ديال الرفيسه، من كديري لها المريقه يعني حدو قدو تتجي بنينه وكتجي باينة ديك العطريه وديك الاقامة اللي درتي فيها. صافي كنحيدها وكندير ال courgette، ما درت لا ملح لا والو، دقت لقيت كلشي هو هذاك، وليت سديت رديت الكوكوط ديالي كطيب. ودابا دزت كندير التفويره الثانية اللي غادي ضروري كنحلو بحال هكايا، وفي الاخر غادي ندير شوية ديال الزيت، الا بغيتو الزيت البلدية ولا الرومية اللي متوفر عندكم كيمكن لكم ديروه. وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش like للتذكير، Partage القناة ديالي الا كانت كتستحق الدعم والتشجيع. وشكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم المضوبله والمشجعه والمحفزه. لله يخطيكم عليا خواتاتي، احبكم في الله وجزاكم الله كل خير. صافي هنا غادي ندير شوية ديال الملحة، غادي ندير عفوا شوية ديال الزيت. صافي غادي نحاول ندخل هاد الزيت في هاد الكسكسو مزيان. صافي راه عطيتو الماء الكافي اللي غادي يقدوه خواتاتي. وتبارك الله عليكم، راه ماشي كنعلكم ولا شي حاجة، المهم كنستافدوا مع بعضياتنا وكنحفزوا بعضياتنا، وكل وحده كتاخذ فكرة مع عاد وحده. وهذا ما كان اخواتاتي، الله يسر الجميع. صافي غادي ندير ليه هنايا التفويره الاخرى. وكما قلت لكم اخواتاتي، عرفتي التليفون كيشد الوقت، وبالحكم ديال الوقت ثاني ولا قصير، يعني كنتفادى انني ملي نفيق ما نشد لا تليفون لا شي حاجة، وما كنوليش نعس. يعني ملي كنفيق مع ديك 6:30 بحال هكا مع وليداتي، راكم عارفين دابا ولينا توجدي هاد ال lunch box، الفطور، ها الغدا. صافي ما كنوليش نعس. لا وليت نعس صافي تما كاينه كنطرخه في خاطر اخواتاتي، كنقضي شغالاتي صافي من الصباح. وهنا خواتاتي ضروري في المونتاج يدق شي واحد، يصوني عليا شي واحد، يدوز شي موطور يا وليداتي. المهم قبل حتى بديت كنمونطي وجاتني مكالمة، ما بغيتش نحيدها، خليتها بحال هكاك في يمي واللي عاود. كان هذا هو الكسكسو ديالنا اللي وجدت معكم واللي شاركته مع خواتاتي. اللهم اديمها نعمه يا ربي وحفظها من الزوال. نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم. ايوا هنايا خواتاتي غادي ندوز نشارك معكم هاد غريبة اقتصادية بال vermicelle. درت تما كاينه 250 غرام ديال الزبدة، درت كاس ونص ديال سنيده. غادي نحاول نخدمها مزيان هاد السنيده مع هاد المانغارينه. مع دابا شوية الحال بدا كيبرد، يعني مانغارينه جاتني شوية قاصحة. هنا راه كنخدم باليمنى البنات، غير قلبت الكاميرا غادي نبان لكم كنخدم باليسر. صافي هنا ما سرعت لا والو، خليتها كما هكايا. نحاولوا هاد السنيده ندخلوها في هاد الزبدة مزيان. وهاد غريبة البنات صراحة كتجي زوينة بحال كل دواز اتاي، ولا بالنسبة بحال كل وليدات المدرسة راكم عارفين كتنفع. درت جوج بيضات بعد ما خدمت الزبدة مع سنيده، ضفت هذوك جوج بيضات تما كنحاول ندخلهم، يعني كندخل حاجة بحاجة، الزبدة مع سنيده. وكنولي ثاني نخدم مزيان هاديك جوج بيضات، ضروري مع قبيصه ديال الملحة ومع قاصحة البنات. عرفتي بقيت معاها حتى يديا ضرتني. كنضيف كاس ونص ديال الزيت، غادي نضيف هاد الكاس وغادي نضيف النصف الاخر، يعني كاس ونص، يعني ما عامرش. غادي نخدم تاني هاد الزيت شوية بشوية باش كتذوب هذيك سنيده، باش ما كتجينيش كتخسر لياش الغريبة ديالي. ضروري ما تخدموها مزيان. كنت غادي نحكها ولكن قلت صافي غادي نخدمها مزيان غير مع ديك السنيده راه غادا تذوب. ايوا بقيت معاها انا شوية بشوية حتى ساليتها. صراحة غريبة كتجي زوينة وكتجي اقتصادية، نتمنى تجربوها. صافي كنخدمها هنايا مزيان. ضروري الحلوة هي الخدمة، كل ما خدمتيها كل ما بالاخص الا كانت فيها هاد الزبدة هادي مازال ديال الباطا ولا ديال العبار، يعني دغيا كتذوب. هاد ديال الكاغيط يعني كتكون شوية قاصحة مع هاد البرد. صافي غادي نخدمها مزيان بحال هكايا. غادي نضيف نص كاس ديال vermicelle، هذاك vermicelle الكحل هذاك المزيان. صافي تا هو غادي نخدمها بحال هكايا. وغادي نضيف خمارة من فئة 8 غرام، غير خمارة وحده، والدقيقة البنات، وخماره البنات، والدقيق على حسب الخليط. يعني راكم عارفين الحلوة يعني بين وبين، ما تكون قاصحة ما تكون، كنجمعوها بالدقيق. صافي البنات هنا بعد ما جمعتها بالدقيق غطيتها بهاد البلاستيكه. درت تما كاينه شوية ديال ال poivron مع ديك السنيده شوية غليظة، ودرت هاد المرشمه البنات ديال الشهده، شوية سنيده مع ال poivron خلطتهم. باش كيعطيوني هذاك المنيضر من الفوق ديال هذيك غريبة. صوني تابعني البنات، واخا قطعت ال connexion تابعني هاد صوني. واش عندي المونتاج هو هذا، يعني ضربت النص ما يمكن ليش عاوتاني نولي نعاود. المهم غير قبلوا على هذا الفيديو اخواتاتي، ما تنساوش ليا غير like والمشاهدة، جزاكم الله كل خير. صافي خلطت تما كاينه البوافو هذاك الخشخاش مع شوية سنيده ديك الغليظة. صافي كنفندها بحال هكايا، كنكورهم كاملين وكنفندهم في هذيك الخليط اللي درنا، وكنطبعهم بهذا الطابع ديال الشهده. صافي كنطبع اخواتاتي وكنستف كلشي في اللاطه. المهم غير وريتكم الطريقة الاولى وتبعوا على هادشي كامل، كيجيو فيها واحد المنيضر غزال. صافي كندخلها الفران، كنطيبها عادي، الفران سخون، كنطيبها من التحت وكنولي نشعل عليها على الوجه ديالها من الفوق. هانتوما كيفاش كتجي غزاله، كتجي بحال المذاق ديال الكوكيز، كتجي فن اخواتاتي بال vermicelle وداكشي. المهم فقاص راني مشاركة معكم وحاطاه معكم في القناة، ما بغيتش نولي نعاود نطول الفيديو بزاف، راني حاطاه في القناة اخواتاتي، يلا حاطاه جديد الفقاص. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه دائما ولو قليل، وتخرجوا بواحد الاستفادة، ماشي تفرجوا في الفيديو وتخرجوا بلا استفاده. وهذا هو الفقاص البنات باللوز، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الفقاص راني حاطه لكم الطريقة، منزله لكم الطريقة من الاول حتى الاخر. صافي اخواتاتي، ومحطه معكم حتى الملوي، يعني ما بغيتش نولي عاوتاني عاد ندير معكم الملوي. وهذا كنديرو بحال هكايا في الفريكو على حساب وليداتي المدرسة كينفعني، وعلى حساب عاوتاني مول الدار راكم عارفين، يعني مرة كنديرو حريشه مرة هادي. صافي كانوا هادو المشكلات اللي وجدت، نتمنى يعجبوكم. وهنا الملوي خواتاتي تا هو درتو في ميكا، غادي نديرو في المجمد. راني مشاركة معكم الطريقة ديال الملوي، راني حطيتها حاطه معكم الطريقة ديال الفقاص. صافي هنايا الفقاص وهادو غريبة درتهم هنايا في هاد البواطه. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، على les likes ديالكم، على ال partage القناة ديالي، على الكلام ديالكم الزوين اللي كتخليو ليا. الله يخطيكم عليا خواتاتي وصحاباتي. شكرا لكم بزاف وجزاكم الله كل خير، واحبكم في الله. نتمنى هذا الروتين يعجبكم، يكون خفيف ظريف عليكم، ودائما كنقولها ونعاود نقولها وتستافدوا منه ولو قليل. وشكرا بزاف على حسن المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.